ملك يملك امواله بالملك منغر. اسمع صوتك عيد اخوي. ملك يملك امواله بالملك منغر، عمر يبنون قصره ويكمل المظهر. صوتك صوتك. كمل قصره وتباهى بدقة المنظر، وقال الكل ينظره ومن وجد بيه عيب نصلح عيبنا والكرامة هم نقدر. هي واحد يقول القصر بيه عيبين، شنه العيب؟ قالوا فكرة تحير، قال تموت انت ولا اموال تروح، قصرك ما يفيدك ساعة المحشر. تسلم. الله يسلمك. قال تموت انت ولا اموال تروح، قصرك ما يفيدك ساعة المحشر. هاو تفيدك بس اعمالك، هاو تفيدك بس اعمالك، هاو تفيدك بس اعمالك، هاو تفيدك بس اعمالك. يوم المحشر لو طبيت تفيدك بس اعمالك، يوم المحشر لو طبيت تفيدك بس اعمالك، يوم المحشر لو طبيت تفيدك بس اعمالك، يوم المحشر لو طبيت تفيدك بس اعمالك.